شيرات يا ودي والله طيروا وتجنحوا، ما ديروا قلب اللوز كيما اللي تتباع برا. يا ما تعيش رواحكم. يا ودي تصنعي l'auto ما تصنعيش قلب اللوز كيما اللي تتباع برا. تخصبي اليورانيوم ما تصنعيش قلب اللوز كيما تاع برا. نساء الجزائر complet، يا ودي نساء العرب complet، تتحدوا تقدوا تحرروا فلسطين. شي البلاد. ما تقدوش تصنعوا قلب اللوز كيما تاع برا. يا ودي تلموا équipe فيها 11 مرة تلعبوا contre البارسا تربحوها، بصح ما تقدوش تصنعوا قلب اللوز كيما تاع برا. قادر تزيري روحك تدير جورجينا كريستيانو، بصح ما تقديش ديري قلب اللوز كيما اللي تتباع برا. تعرفي ديري كيما هكا، بالك تقدي ديريها، بصح تقدي تصنعي قلب اللوز كيما تتباع برا. فايده والحاصل حلمي بكل شيء في هاد الدنيا، ما تحلمش غير تصنعي قلب اللوز كيما تتباع برا. la preuve النساء عندهم انجازات كبيرة في العالم، غير قلب اللوز اللي ما نجموش يديروها. ياك ماري كوري هي اللي اكتشفت الراديوم ودات زوج جوائز تاع نوبل، بصح ما قدتش تصنع قلب اللوز كيما. وادا لوفلايس اول وحده programmات PC في العالم، بصح ما تقدش تصنع قلب. شدنا لهذوك النساء. روح شوف ايمان خليف دات médaille d'or في ال boxe، قولها تنجم تصنع قلب اللوز كيما تاع برا. سقسي اللي تاكل على روحها، سهيلة معلم نوميديا للزوج. شكون تاني جارتنا هذيك مش عارف كيسموه، ايمان اللي خدعتي مع مول ليون. قول لهم اللي نجموا يصنعوا قلب اللوز كيما قلب اللوز اللي تشرى ما يصنعش في الدار، قلب اللوز اللي تشرى ما. انتم نسا باش شغلكم في رسالكم يليق. انتباه، قلب اللوز ما يتصنعش في الدار، قلب اللوز يتشرى من عند كيكت، وكيكت جاي في حي السلام. هذه تاع noisette اللي كثرت عليها الهضرة، عطيني غير شوية ندي معايا للدار الله يرضي عليك. ماشي مشكل خويا. الله يعاونك صاحبي، نعاون نزورك خطر الجاي.